بدات تخدم ما كانش عندها اعتماد. في القانون الاولاني تاع 1986 اللي داروا شادلي بن جديد، حنا حطينا دوسي ولينا اوفيسيالمون في 3 ديسمبر 1987. حنا اقدم جمعيه في الجزائر، ما كانش جمعيه قبلنا. وسمات الجمعيه تاعنا ولا تسمحوا لي نعطيكم واحد التاريخ شويه صغير، سميناها وفاء. وعلاش سميناها وفاء؟ اعوذ بالله من كلمه انا. امي الله يرحمها خلات لي وصايه، الوصايه هذه اللي خلاتها لي، خلات لي عماره ان ايمابل دو 18 ابارتمون. قبل ما توفى الله يرحمها قالت لي هذه العماره رزقي جبيني ما تعواراتها وما تسالوش انتم فيها، صدقها لي وجه الله. هذه في 1980 و 1980. لا يسلمك. من بعد ما عطيتلاش بعين الاعتبار. انا قلت ما هذه خرفت كيفاش ترجع عماره سواء 50 ولا 60 مليار دركا ولا ما تفوت مليار 100 مليار راح نصدقها، ما جاتش العقل. يبقى من بعد عام من بعد وصرا زاد عاودت لي نفس الهضره اللي هضرتها لي اللي عندها عام اللي فات. قالت لي وليدي هذه راهي على رقبتك، هذه وصايه راهي على رقبتك، صدق العماره هذيك صدقها. كيما كان الحال هذيك العماره هذيك شويه ما عرفتلاش جاب 4 ايام من بعد توفات رحمه على كل حال. من بعد ما قالت لي كتب عليها. بون احنا لاتينا بلا قلت التفينه هذه كلش 10 ايام من بعد بلا توقف لي في المنام. وحنا مسلمين، واحد يوقف في المنام خطره زوج ثلاثه تخاف. وين تروح؟ رحنا رحت لعند الامام تاع الحومه تاعنا، حنا المسلمين رحنا لعند الامام. كما قال الاخ مقبلات شكون هو كبيرنا تاعنا، هو الكبير تاعنا هو الامام. قال لي يا ودي نعم. قال لك صدق عليها؟ لا ماشي صدق عليها، قال لي يا ودي لازم الوصايه هذيك لازم توفي بها، ما كانش توفي بها. مشكل كبير، مشكل كبير وين كان؟ في 1980 في المشكل كبير، كيفاش يصدق الدار؟ لما نمدها فهمتي؟ نمدها ليش نتا كل شكون؟ كيفاش ندير؟ 8 شهور ولا 9 شهور انايا مرضنا. انا والجماعه تاعي بحال مسنتينا نبداو نحكي لهم عاونوني كيفاش نديروا هذا كيفاش يصدق. يبقى كنت هذاك الوقت كنت جيتي كونسيي مع محمد صالح بنطوري الله يرحمه تاع اللي كان زمان مينيستر دي زافير سوسيال هذاك الوقت ربي يرحمه. هو اللي كان رئيس قال تاعنا تاع الجمعيه، رئيس شرفي كان تاع الجمعيه تاعنا. من بعد هذاك النهار هذاك هو قال لها كيفاش نطلب؟ حتى كنت رايح الخدمه هكذا جا واحد يطلب، ربي بعثولي ماشي تاع طلبه، ماشي نساء وتشوف ما يجي يقول يعطيني نشرب قهوه على 7 ونص تاع الصباح، ماشي تاع طلبه. شفتوا مليح هكذايا؟ رؤياك شو الرؤيه؟ تبارك الله فيك، شو الرؤيه؟ شفتوا انا بدات نعطي له قهوه ما عرفتش، طاف جا الشوفير داني قلت له طلع معايا داخل بديتو الفوايي معنا في الخدمه في الوزاره، بديت نقصر معاه. شفتوا انسان عنده واحد النيه، واحد الاخلاص اللي واحد ما يجيبش. وهذاك الوقت ما كانش الفاكس، كان تيلاكس. وانا كان في وزاره زمان كانت تسمى لا دي اس بي اس، لا ديريكسيون دو لا بروتيكسيون لا ديريكسيون دو لا سونتي لا بروتيكسيون سوسيال. واحد كان فيها. هاي والله هذاك الوقت يا اخي شوف ما كانش دوك الفاكس. حنا بعثنا تيلاكس وهو من لي زونفيرون تاع قسنطينه. كيما كان الحال واش قال لي واش حكى لنا كاع صدقوا صحيح. مع العشيه على 3 ولا 4 تاع العشيه قلت له يا ودي تحب تخدم؟ قال لي كيفاش نخدم على 4 ولا تشوف عندك شهريه، عندك دار، عندك شهريه وعندك دار. اعطيت له دار من العماره هذيك تاع الجوج. نعم دار فيها دار من اعطيت له ابارتمون شوسي بريمير عطيت له قال دار واش يدير واش يخدم؟ درت له شهريه ينظف والكونسيرج والعساس والهذيك حاجه يزوق ومنها. وانا كل شيء راح نقصر معاه، كل شيء راح نقصر معاه ونتعشى معاه ونقصر معاه. اخترقته شحال في عمرك انت؟ انا عندي 42 سنه نتزوج. قال لي عمري ما نتزوج. ايوا عندك فاميليا؟ قال لي انا مقطع مش ما كاين والو. وكما كان الحال قلت له اسمع تحب تزوج؟ قال لي
اسمع لي تلقى ضربت عليا قال لي كيفاش خدمه دار وراح تزوجني ربي العالمين هذا كيما كان الحال كيما كان الحال يا ودي راك ما تعرفش وحده طفله ولا حاجه تعرف احنا نحوس بالماضي اليوم ما نعرف والو ما نعرف حتى وحده بعد دار فينا الثقه حنايا درنا مع احبابنا وناسنا وفاميليا سبنا له شحال قعد معاه 8 شهور باش ما يقولش الطفله باللي حكموا عليا ولا هكا انا حكموا عليا حتى تعرفوا مع بعضكم ويمون كانوا راضيين 100% راضيين اسمحي لي هذه سي تري امبورطون وعلاش سماها وفاء قالوا علاش سماها وفاء سي تري امبورطون باسكو الجمعيه هذه ماشي جمعيه هكذا جات عندها تاريخ عندها تاريخ كما قلت لك بعد ما زوجناهم وكلش كما قالت باش الوقت هذا من بعد سميتها وفاء وعلاش سميتها وفاء وفيت بالوصيه تاعهم وعطيت لها هذاك النهار شكرا وعطيت لهم اسم دار الرحمه في 1980 لي 80 عطيت لها دار الرحمه من بعد جينا نخدموا ما كانش عندنا لاغريمون كي جاتنا لاغريمون درنا لا بريمير لاغريمون تاع ولايه دار جيبرت كنا نخدموا على الولايه المساويه للجزائر حتى 1992 جا الله يرحمه ويوسع عليه بوديف رئيس بوديف جا وكان معايا انايا كما قلت لكم محمد صالح منصوري هو اللي كان رئيس الشرفي تاعنا درنا له ملف درنا لو تيليطون دو 1980 اعوذ بالله من سنه لو تيليطون حنا اللي درنا مع 4 جمعيات درنا لو تيليطون دو 1992 طمينا 26 مليار باش بنينا ديال الرحمه بنينا في بالخادم بنينا في مستردين في وهران وبنينا في جبل الوحش وفي في بلدنا بنينا بعد خصونا دراهم باش نكملوا خصونا دراهم زادوا لنا 8 ملاير في وزاره الدفاع الديفونس هو اللي زاد لنا 8 ملاير نحاولهم يجوني تاع الصور تاع الشهريه تاعهم من جينيرال كما نقولوا جينيرال حتى الجندي نحاولهم نهار باش يكملوا ديال الرحمه فوالا بابكو لو غروسو مودو تاع لاسوسياسيون تاعنا ودوك عندنا قالنا دو بروجي البروجي الاولاني درنا واحد الدراسه مع لي سوسيولوج لي بسيكولوج اطباء وناس كبار صدنا الشخص المسن كيخرج لا روتريت يكون لاباس عليه ديناميك قافز منا قاعد يخرج لا روتريت عامين 3 4 سنين يشوفوا يديروا يديري باش سهل يديري نسمع به دائما الله حنايا درنا دراسه قلنا علاش هاد الناس هادو ما نعطيهمش ندوزو قلنا لهم شنو دابور كاين واحد قلنا لهم لازم نديروا لهم ان كلوب دو تروازيام اج سي اون انفراستركتور انيكزيستونت ان الجيري دابور سي ان ليو دو رونكونتر وزدنا تلاقاو الاشخاص المسنين مع بعضهم زدنا صبنا الاشخاص المسنين اللي عندهم صناعه تقليديه كاين الناس اللي ماتوا والصناعه ماتت معاهم قلنا لهم في الكلوب نديروا ورشات دي ساتولي ونجيبوا الشخص المسن ونجيبوا الشباب يتعلموا هذيك الصناعه هذا هو المشروع اللي راح ان شاء الله قدام ان شاء الله حيكون وعندنا قلنا عندنا خبره صغيره مع الاشخاص المسنين يحبوا يحكوا على الماضي الماضي كنت خممنا قلنا وعلاش ما نديروش مسابقه هذه المسابقه وشنو هي ذكرى الطفوله وراح نديروا اون كوميسيون ناسيونال مع لي رياليزاتور نخيروا 10 قصص الملاح راح نديروا فيلم وبروفيت دو لان تي في هذا هو البروجي تاعنا تاع 2021 السلام عليكم ورحمه الله